Et c'est tout. تشوفي نعاودو هنا زيد نبداو. شوفي هنا راح نديرو un plan coffrage. هنا درنا un axe نعطولو numérotation, par exemple numéro 1 هكذا. هذا centrer وه de façon يجي هنايا. دوك حنا راح نكوبيو هذاك l'axe شوفوا la distance هنا شحال كاين 120 متر. دوك نديرو des distances, des équidistances ولا des trames تاع 6 متر. واش نديرو؟ نديرو décaler، نديرو 6 متر، نديرو هذا هنا bon نديرو multiple لأنه هذا Covadis قديم. نحبسو لهنا. دوك هذا le un كوبيوه واش راح نديرو درك؟ هو numéroter هذا من ال un حتى شحال عندنا من axe؟ 1 2 3 4. قادر ما نحسبوش هو يحسبهم لنا. واش نديرو؟ نديرو T count، T count، T count. OK، يدوموندي منا sélectionner les objets، sélectionner هذا يخرج. Bon هنا يقولوا la sélection عندنا X و Y، حنا le sens هذا تاع les X، alors نكتبو هنا X، نكتبو X ورا X، X entrée. واش يقولنا؟ Start، حاب يقول start باش راح تبدا بال numéro 1 ولا بال 10. حنا نخلوه ال un هنايا، ال un خلوه هكذا. دائما نديرو la virgule هذه، la virgule هذه ماشي هذه تاع ماشي point، ماشي point. Alors هنا incrémente، incrémente c'est-à-dire لي 1 2 3 4 5 ولا 1 3 5، حنا بالواحد تنكريمونتا بالواحد. OK، يزيد دوموندي منا préfixe suffixe، هذا بعد نشوفوه. حنا نقولو overwrite، overwrite. OK، يجي تبدلو وحدهم هكذا. حنا مثلا حبينا نديرو من la gauche la droite، حنا صافي شحال عندنا من axe؟ 19 واحد. دوكا نعاودو la même étape. واش نديرو؟ T count، T count، شوف كيفاش نكتب T count. نعاودو سيليكسيونيو ونقولو له X، X incrémente، incrémente. هنايا حبينا حنا من اليمين الى اليسار، ماشي من اليسار لليمين. عندنا le nombre تاع les axes 19، نكتبو 19، نديرو الفاصلة هذه، حنا نقول لهم 19 بدا يهبط يزيد 1 2 3 4. Alors نديرو له moins un، moins un، نقول له OK، نديرو overwrite O O، ويجينا ويتبدل معنا هكذا. حنا خلوها contrôle Z، خلوها كيما راهي. دوك راح نديرهم des cercles هنا، des cercles chaque numéro نديرو له cercle. واش من la commande نديروها هنا؟ T T cercle، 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 T cercle هكذا، T cercle. انا جبنا T cercle هذا هنا. واش قلنا؟ Sélectionner l'objet، انا سيليكسيونينا يعطينا ال diamètre نتاع ال rayon تاع ال cercle، شحال يكون فيه ال diamètre تاع ال cercle. حنا نقول له OK، اعطينا هذا. وبعد قلنا est-ce que ديرو cercle ولا slot، حب يقول rectangle في les angles تاعو يجي بال quart de rond ولا rectangle. حنا نقول له cercle، C entrée. ومن بعد يقولنا هنا ثابت constant ولا variable، يتبدل على حسب ال numéro. نقول له constant، ولا ما عجبناش نديرو variable. C جانا هنا، جانا هنا هذا مكان. وإذا مثلا عندنا حنايا عندنا هذا هنا، جي هذا ال numéro هنا F 8، نديرو copier، نديرو par exemple F 8 F 8 F 8 هكذا. Donc كيفاش نخدمو في le sens تاع les y؟ واش نديرو؟ Toujours T40, sélectionner l'objet. احنا donc حنا x و y، صافي. نديرو حنا y و l'incrémentation نقولو 1,1 هكذا، OK. ومن بعد overwrite c'est objet. هنايا نروح نديرو les cercles نتاعو، les cercles، cercle. باش نديرو T cercle، cercle، T cercle، cercle هكذا تنكتب، OK. Sélectionner les objets، facteur هذاك هو، OK. Cercle قال ماشي rectangle، c'est constant، ثابت، OK. هذا ما كان. دوك في الحالة هذه حبينا نجيبو نديرو شوفي، نحبسو هنا باش نديرو la vidéo تاعنا. دوك نديرو la cotation تاع les axes هذو هكذا. هذو les axes حنا نقدرو نبدلوهم هنا. هذا هو l'axe هكذا، هذا هو l'axe تاعنا. شوفوا دوك واش نديرو؟ نديرو cotation، cotation. وين نروحو باش نديرو la commande؟ C'est quick dim، quick dim. لقيناها هذه. نديرو هذا هنايا، hop، جاتنا هنايا. نزيدو نفس الشيء هنايا، hop. قادر نديرو quick dim تاني وحدة أخرى، نقول له عطينا مثلا بين هذا وهذا. شوف خرجنا هنا، وبين هذا وهذا يخرج لنا off، فهمتي؟ حاب من هذا لهنا ها وش عارف فيه، وهذا من لهنا ها وش عارف فيه. كيما قادرين نقول له عطينا بين هذا وهذا la distance totale ها. كيما قادرين نديرو هنا ثاني la distance totale ها هكا. نكونو قد كملنا.